حظك برج العذراء شو مخبى لك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 23 ديسمبر من سنة 2022. عزيزي مولود العذراء، اليوم عم نحكي عن ولادة قمر جديد في برج الجدي، هي الولادة الأكثر إيجابية بالنسبة لك، ففي تغييرات اليوم واضحة عم بتساعدك هذه التغييرات اليوم لأخذ بعض القرارات المالية. بالنسبة لك اليوم عندنا ولادة قمر جديد عم بيعطيك اليوم فرصة لتنمية مهاراتك، حان الوقت فعلا للتعبير عن نفسك، للتعبير عن قراراتك، للتعبير عن أفكارك بشكل عام. لمولود العشرية الأولى عم بيكون عندك اليوم تحفيز وإعادة تشغيل لمشروع أو هواية في حياتك. اليوم بالنسبة لك في قرار ممكن تتخذه ممكن يأثر على حياتك في الأيام القادمة. مولود العشرية الثانية اليوم عم تشعر بفراغ كتير كبير، حان الوقت لتأكد لنفسك أنه التركيز ضروري، فمن الأفضل اليوم أنك ما تندفع بشأن بعض الأمور، تحاول أنك تقوم بأشياء جديدة أو بدايات جديدة. مولود العشرية الثانية بالنسبة لك اليوم عم تستكشف أسباب القلق، هيدا الشيء عم بخليك تترك بعض الإحباط، ففي تغييرات اليوم عم بتكون ظاهرة بالنسبة لك. أما مولود العشرية الثالثة فحان الوقت اليوم للتعبير عن نفسك، لتستمتع اليوم ببعض الأمور. حان الوقت اليوم للصدام ما بينك وبين بعض الأشخاص اللي ممكن في محيطك المهني وعم بيأثروا عليك بشكل عام. طبعا بالنسبة لك اليوم مولود العشرية الثانية عم بتميل اليوم لحل بعض المشكلات. حان الوقت اليوم للعمل في مجالات الحياة، عم تحتاجهم انك تحسن وقتك. على الصعيد العاطفي اليوم عم بيكون في تمارض وردة فعل غير مدروسة من الشريك العاطفي، هيدا الشيء عم بيأخر العلاقة للخلف. بدك تنتبه اليوم انه اليوم عندنا ولادة قمر جديد في برج الجدي عم بيحسن اعمالك، لكن الايام القادمة رح يأثر على عاطفتك. رقم حظك لهيدا النهار هو الرقم 22، ولون حظك هو اللون الابيض. بتمنى لك يوم سعيد.